السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الطلبة، اليوم إن شاء الله غنكم نشوفوا التتمة ديال دروس الكونتابيليتي جينيرال ونشوفوا لو كونت. دونك سي كوا لو كونت؟ شنو هو هذا لو كونت؟ لو كونت c'est un document comptable qui sert à enregistrer les opérations effectuées par l'entreprise. يعني حنا كنفهموا ان كنعرفوا ان الشركة كل لحظة il effectue des opérations. هاد لي زوبيراسيون خاصها تسجلهم. فين كتسجلهم؟ كتسجلهم في واحد لو دوكيمون كونطابل اللي كنسميوه لو كونت. دونك شنو هو لو كونت؟ سي كوا لو كونت؟ لو كونت est composé de deux parties. فيه جوج لي بارتي. Première partie gauche est appelée débit, ou deuxième partie droite est appelée crédit. لنا كيمكننا ان نحسبوا واحد لو سولد. دونك لو كونت كيمكن لنا نحسبوا واحد لو سولد. Le solde d'un compte, c'est le total débit moins le total crédit. يعني كندير التوتال ديال ديبي موان توتال كريدي باش نحسب لو سولد. ملي نبغي نحسب هاد لو سولد كيطرحوا عندي ثلاث حالات. الحاله الاولى لو سولد اي ديبيتور. امتى كيكون لو سولد ديبيتور؟ سي لو توتال ديبي اي سوبيريور او توتال كريدي. الحاله الثانيه لو سولد كيكون كريديتور. امتى كيكون كريديتور؟ ملي لو توتال كريدي كيكون سوبيريور او توتال ديبي. والحاله الثالثه والاخيره وهي هذه حاله نادره، le solde est nul si le total débit est égal au total crédit. Je vous d'abord la présentation du compte. أول présentation والبريزونطاسيون اللي معروفة عندنا la présentation schématique كتكون على شكل T ماجيسكول. أنا كندير l'intitulé du compte يا إما يكون بنك ولا كاس. مثلا كندير débit في la partie gauche وكندير crédit في la partie droite. تشوف واحد l'exemple. نفترض أن عندي le compte banque. Donc نفترض أن le compte banque a enregistré au niveau du débit une somme de 8000, puis une somme de 5000, puis une somme de في الكريدي une somme de 6200, 2700. إلا بغيت نحسب لو سولد تنجمع التوتال ديال الديبي. هنا لقيت 13000. نجمع التوتال ديال الكريدي. هنا لقيت 8900. كما كنعرفوا ان التوتال ديبي موان توتال كريدي باش نحسب لو سولد. دونك 13000 موان 8900 كتعطيني 4100. هاد 4100 هادي il représente un solde débiteur. علاش؟ لان لو توتال ديبي كبر من توتال كريدي. نشوفوا لا بريزونطاسيون بروفيسيونيل. لا بريزونطاسيون بروفيسيونيل اللي كيستعملوها الشركات كتكون على هذا الشكل. هذه عندي كندير لا دات، كندير لي بيلي. لي بيلي يعني الجوستيفيكاسيون ديال لوبيراسيون، وكندير لا سوم. لي بيلي لا سوم. وهنا كندير ديبي، وهنا كندير كريدي، وفي الفوق كندير l'intitulé du compte. نشوفوا لا بريزونطاسيون ا كولون ماريي افيك كالكول دو سولد كتكون على هذا الشكل هذا. كندير هنا لا دات، هنا لي بيلي، والموفمون كيكون يا اما لوبيراسيون اللي كانت في الديبي كندير في الديبي هنايا، اللي كانت كريديتور كندير كريدي، ومن بعد كنحسب لو سولد. الا كان الديبي كبر من الكريدي لو سولد كيكون ديبيتور، والا كان الكريدي كبر من الديبي كيكون لو سولد. الا كان الكريدي كبر من الديبي كيكون لو سولد كريديتور، والا كان الديبي كبر من الكريدي كيكون سولد ديبيتور. نشوفوا دابا الفونكسيونمون دي كونت كيفاش كيخدم هذا الكونت هذا. كما كنعرفوا ان في لا كونطابيليتي كاين جوج الانواع ديال لي كونت. عندنا لي كونت دو سيتوياسيون وعندنا لي كونت دو جيستيون. عقلوا عليهم مزيان. لي كونت دو سيتوياسيون كيكونوا خاصين بلو بيلون، ولي كونت دو جيستيون كيكونوا خاصين بي سي بي سي. لي كونت دو سيتوياسيون فيهم لاكتيف لي كونت داكتيف، وفيهم لي كونت دو باسيف. لي كونت دو جيستيون فيهم لي كونت دو شارج المصاريف، وفيهم لي كونت دي برودوي داكشي اللي كتدخل لونتربريز لي روسيت ديال لونتربريز. لي كونت داكتيف ils augmentent par le débit et diminuent par le crédit. يعني كيتزادوا في الديبي وكينقصوا في الكريدي. مثلا انا كنخدم في الكونت ديال ماتيريال ترونسبور. مثلا الا شريت واحد الماتيريال ترونسبور دونك هذا الشيء غي اوغمونتي لي لاكتيف ديالي. دونك هاد لوبيراسيون هادي هاد الماتيريال ترونسبور il doit être débité.
علاش؟ لان غيت اوغمونطا الديبي عندي، دونك غيت اوغمونطا لاكتيف ديالي. لاكتيف ديالي مثلا كتعدي 100,000 درهم، شريت واحد الماتيريال ترونسبور باغ اكزومبل 200,000 درهم، دونك غيت اوغمونطا ليا لاكتيف ب 200,000 درهم، غتولي 300,000 درهم. وهاد لوبيراسيون غنديرها في الديبي لان كتاوغمونطي ليا لاكتيف ديالي. وإلا كانت مثلا مثلا نقصت لاكتيف ديالي تندير لوبيراسيون في الكريدي. بالنسبه لي كونت دو باسيف il diminue par le débit et augmente par le crédit. Les comptes de charge, il augmente par le débit et diminue par le crédit. Les comptes de produits diminuent par le débit et augmentent par le crédit. باش نفهموا هاد الفونكسيونمون مزيان غنشوفوا واحد لابليكاسيون. دونك اكزercice d'application قال لك soit les mouvements du compte banque de l'entreprise X au cours de la première moitié du mois de novembre. عطاونا هاد لي زوبيراسيون هادي. Le 2-11 retrait de la banque pour alimenter la caisse، يعني خديت من لا بانك ودرت في لا caisse une somme de 10,000 dirhams. Et puis on a le 4-11 encaissement d'un chèque numéro 33 d'un client ب 30,000 درهم. من بعد نكملوا هاد ليزوبيراسيون اللي كملت ليزوبيراسيون. قال لك عطاني هنايا الترافاي افير. قال لك sachant que le compte banque au début du mois était de 20,000 dirhams. نفترضوا ان لو كونت بانك كان فيه واحد لافوار ديال 20,000 درهم. قال لك بريزونتي لو كونت بانك selon la présentation schématique. دونك نمشوا نديروا لا بريزونطاسيون شيماتيك ديال هاد لو كونت بانك هذا. دونك كما كنعرفوا ان لا بريزونطاسيون شيماتيك تكون على شكل تي ماجيسكول. كندير لانتيتولي دي كونت اللي هو بنك، كنجي هنا كندير ديبي وكندير كريدي. ودابا كنبدا اناليزي في لي زوبيراسيون. عندي قال لك 20,000 درهم هذه كانت في لا بنك، كانت عندي واحد لافوار في لا بنك ديال 20,000 درهم. دونك لا بنك لو كونت بنك a été augmenté de 20,000 dirhams. كان مرتفع ب 20,000 درهم. دونك كتكون في الديبي حيتاش لا كونت بنك سي ان كونت داكتيف. il augmente par le débit et diminue par le crédit. دونك كانت عندي 20,000 درهم، دونك كان اوغمونتي لو كونت بنك ب 20,000 درهم. من بعد قال لك غوتري دو لا بنك بور اليمونتي لا كاس، يعني خديت من لا بنك واحد لا صوم ديال 10,000 درهم. هذيك لا صوم اش غيوقع للو كونت بنك؟ غتنقص منه واحد لا صوم ديال 10,000 درهم وغتمشي للكاس. دونك في غنديرها في ديبي ولا في كريدي؟ دونك غنديرها في الكريدي. علاش؟ لان كتنقص ليا من لو كونت بنك، دونك غيديمينيا. دونك كنديرها في الكريدي. من بعد قال لك انكيسمون دان شيك نيميرو 33 دان كليون 30,000 درهم، يعني دخلت واحد المونطون ديال 30,000 درهم من عند واحد لو كليون درتها في لا بنك. دونك لا بنك لو كونت بنك اوغمونطا ليا ب 30,000 درهم. دونك غنديرها في الديبي. علاش؟ لان لي كونت دو لاكتيف اوغمونت بار لو ديبي اي ديمينيو بار لو كريدي. دونك غنديرها في الديبي. علاش؟ اوغمونطا ليا ب 30,000 درهم. من بعد عندي 40,000 درهم اللي هي انكيسمون دو لوايي دان لوكال، يعني دخلت واحد المبلغ ديال 40,000 درهم لا دخلته، دونك غنديرها في الديبي. من بعد قال لك غوتري بور اشا دو مارشانديز، يعني جبت من لا بنك واحد لا صوم ديال 20,000 درهم وشريت بها المارشانديز. دونك نقص ليا لو كونت بنك، دونك غنديرها في الكريدي 20,000 درهم. دونك ابخي عندنا انكيسمون دون فونت دو مارشانديز، يعني دخلت بعت المارشانديز ودخلت 5,000 درهم ديال المارشانديز اللي بعتها. دونك غيت اوغمونطا ليا لو كونت بنك. دونك هذيك 5,000 درهم غنديرها في الديبي. من بعد قال لك غوتري بور ريغلمون دان فورنيسور، يعني جبت من لا بنك واحد لا صوم وخلصت بها الفورنيسور. دونك غادي تنقص ليا الكونت بنك ب 15,000 درهم، ها هي في الكريدي. ومن بعد قال لك انكيسمون دو شيك نيميرو 60 سويت ا اون فونت دو مارشانديز، يعني بعت المارشانديز دخلت الفلوس ديالها اللي هي 40,000 درهم، غنديرها في الديبي. من بعد باش نحسب لو صوت خصني نجمع التوتال ديال الديبي. عطاني هنايا 135,000 درهم. نجمع التوتال ديال الكريدي عطاني هنايا 45,000 درهم. دونك لو سولد كندير توتال ديبي موان توتال كريدي وعطاني واحد لو سولد ديبيتور اللي هو 90,000 درهم. علاش غندير هنايا؟ علاش ديبيتور؟ لان توتال ديال الديبي كبر من التوتال ديال الكريدي، وكنديرها في الجهه اللي فيها اللي ناقصه باش تكون عندي ليكيليبر. ديسي لا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، وكنضرب لكم موعد في حلقه مقبله ان شاء الله.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنسوش الاشتراك في القناة، وديروا لايك وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.